يلا يلا يا مسيمبا، ما تضيعيش الوقت. انا مش عارفه انت مودينا فين. ايوه صحيح يا بابا، احنا رايحين فين؟ تعالوا بس اعمل لكم مفاجأة كبيرة. يا سلام، ايه البيت الجميل ده يا ابو سيمبا؟ ايه رأيكم هننقل في البيت الجديد ده؟ واو جميل قوي يا بابا. اوه يا خبر يا خبر، الحق يا ابو سيمبا، البيت بيمشي لوحده. يا نهار ابيض، اجروا بسرعة اجروا، انا خايف جدا يا بابا. هتروحوا مني فين؟ تعالوا هنا تعالوا. ابعد عني يا مجرم ابعد. تعال هنا يا ابو سيمبا تعال. اما استخبى بسرعة. ايوه المكان ده امن الحمد لله، ماشي وسابني. ايه ده؟ البيت كان موجود هنا، راح فين دلوقتي؟ انا قلت له 1000 مرة ما يتحركش من مكانه. انت يا عم البيت المتحرك. ها اهلا يا دب يا لعبة، انت كنت فين؟ انت اللي كنت فين؟ انا قلت لك ما تتنقلش من مكانك كده هتكشفنا. لا خلاص انا مش هتنقل من مكاني، بس عم ابو سيمبا شافني. يا خبر ابيض، طيب انا هدخل جوه وافكر. اما ادخل بقى. يا نهار ابيض، هو الدب المتكلم بيتكلم مع البيت وكمان عارفين بعض؟ لا يمكن اسكت ابدا. الحقوني يا شرطة، انجدوني يا شرطة. اهلا يا بارا، عندك بلاغ في حد؟ لا يا عم، في بيت متحرك بيمشي لوحده ومش عارفة ايه. انت يا عم الفيل، انت اللي بتسرق الاكل. ايوه اصل انا جعان جدا، سيبني يا عمو. لا مش هسيبك، لازم ابلغ الشرطة، لازم الشرطة تيجي تمسكك دلوقتي حالا. سيبني. انا يا شرطة الحقيني، الفيل هو اللي طلع اللي بيسرق الاكل. طيب احنا جايين دلوقتي حالا. يلا يا ابني حط لي البقرة دي في السجن. ليه يا اخويا في السجن؟ انا جاي ابلغ، ما انا ما عملتش حاجة. حطوها في السجن. سلم نفسك يا فيل، هتروح مننا فين؟ المكان كله ما حصل. سيبوني في حالي، انا كنت جعان فاكلت، سيبوني. هلا هوب، يلا على السجن، يلا ادخل السجن. طلعوني من هنا. يا خالة البقرة، ايه اللي جابك هنا؟ مش عارفة يا اخويا، كان في بيت بيتكلم ودب كان بيمشي ولا ايه، لخبطوني. الو يا سبايدر مان، انا محتاجك تجيلي هنا في الغابة بسرعة. تحت امرك يا ابو سيمبا، انا جاي. تعالى بقى يا بيت يا متحرك، انت برضو جيت هنا. تعالى انت ابو. خد في دماغك. بيب وسعوا السكة. بيب يلا شيلوا سبايدر مان ودوه على بسرعة على المستشفى. يا خبر ابيض، ايه اللي حصل له؟ البيت المتحرك ضربه وفشفش عظمه خلاص يا عم ابو سيمبا. استنجد بمين دلوقتي؟ اما اكلم الشرطة. الو يا شرطة، الحقوا، في بيت متحرك عمال بيبهدل في الغابة، انا خايف جدا. طيب يا عم ابو سيمبا، احنا هنروح نشوفه. يلا يا عم، بيقولك في بيت متحرك، يعني كلام البقرة شكله كده صحيح. انت يا عم الدب، عاوزين مني ايه؟ ابعدوا عني، خدوا في دماغكم. خدوا في دماغكم. بيب وسعوا السكة. بيب وسعوا السكة. بيب يلا شيل حضرة الرائد يلا. يا خبر، هو حضرة الرائد حصل له ايه؟ الدب اللعبة هو اللي ضربه. كمان الدب اللعبة هنا. زي ما اتفقنا يا بيت يا متحرك. خلاص يا عم الدب اللعبة، فهمت اللعبة وفهمت الخطة. يا سلام، الجو جميل جدا النهاردة في الغابة. لا. تعالي. يا خبر، ايه اللي جاي عليا ده؟ شجرة ده ولا بيت؟ تعالي هلا هوب، حد يلحقني، حد ينجدني. يا الطلبات اللي ماما بعدتني بيها دي كتير قوي، تاني مرة هقول لها يا ماما ما تخلينيش اشتري كل الطلبات كده لوحدي. تعالى يا حلو تعالى. يا مامي، دب لعبة بيمشي ورايا، الحقوني. الحمد لله عمو ثعلب مش موجود شكله في الغابة. لا العب براحتي بقى بالكورة. هيلا هوب، مش هتتهنى يا حلو، تعالى هنا. يا خبر ايه البيت اللي ماشي ده؟ تعالى هيلا هوب، الحقوني، انجدوني. الحقنا يا ابو سيمبا، انجدنا، انا بنت الزرافة خطفها بيت بيمشي، وانا كمان ابن القرد خطفوا الدب اللعبة. يا خبر، هم بعينهم في الغابة عمالين بيأذوكوا. ايوه انت لازم تتصرف، لازم تعمل حاجة. وانا يا عم مامتي البقرة دخلت السجن علشان راحت قالت الحقيقة، الدب المتحرك، الدب اللعبة مشترك مع البيت المتحرك. خلاص انا عرفت الحقيقة، جات متأخر، هتصرف يا جماعة. اشرب مشروب الطاقة ده.
يا سلام. بو، انا حاسس ان انا بقيت قوي، انا طلع لي عضلات وبقيت قوي. رايح فين كده يا ابو سيمبا؟ وايه العضلات اللي طلعت لك دي؟ انا لازم احارب البيت المتحرك والدب اللعبه، لازم ما يقعدوش تاني في الغابه. انا خايفه بصراحه تكون العضلات دي ملهاش لازمه وانت ما بقتش قوي ولا شجاع، وفي الاخر تتضرب او مثلا يعملوا فيك حاجه مش كويسه. احنا محتاجينك، الغابه كلها محتاجاك. ايوه يا بابا احنا محتاجينك يا بابا، خلي الشرطه هي اللي تقف للموضوع ده يا بابا، انت مش هتقدر على الاتنين. لا انا محدش يقدر عليا، انا شجاع جدا. انت يا عم البيت المتحرك تعالى هنا. جيت برجليك يا عم ابو سيمبا. تعالى خد في دماغك بو. خد في دماغك بو. يلا ادخل السجن ادخل. بس انا لسه موجود واقوى من البيت المتحرك. تعالى بقى، ده انت محشي اصلا قطن. تعالى خد في دماغك بو. شكلك كده محشي رز بو. يلا ادخل السجن يلا. طلعنا خلاص، ما عدناش نعمل كده. يلا يا حبايبي علشان تروحوا لمامتكم. شكرا جدا يا عم ابو سيمبا. العفو يا زرافه، وانا كمان متشكر جدا يا عمو. العفو يا عم ميمون، روحوا بقى بيوتكم. حمد لله على سلامتك يا ارنبه يا بنتي، انا كنت خايفه عليكي جدا. انا كمان يا ماما، البيت المتحرك ده خطفني وكان شكله شرير جدا، بيخوف قوي. خلاص يا حبيبتي ما تعيطيش، تعالي اهدي وان شاء الله بكره تصحي تلاقي نفسك ناسيه كل حاجه. حمد لله على سلامتك يا عم ميمون. وفين بقى الطلبات اللي قلتلك عليها؟ ما جبتهاش ليه؟ اجيبها ايه يا مام؟ انت كنت عطياني طلبات كتير قوي، فضلت شايلها لحد ما وقعت من ايدي. جه الدب اللعبه ده محشي يا ابني، محشي يا ماما. قطن وتخين جدا، راح وقعها مني وخطفني. انا عمري ما هقول لك تاني على حاجه، ربنا ما يحوجني ليك بقى كده يا ماما، بدل ما تقولي لي حمد لله على سلامتك. حمد لله على سلامتك يا زرافه يا حبيبتي، انا كنت قلقانه جدا عليكي يا بنتي، كان قلبي بيتقطع عليكي من جوه. ما تزعليش يا ماما، اعمل ايه؟ انا مش هلعب تاني لوحدي في الغابه. يا ريت يا حبيبتي ما تلعبيش تاني في الغابه، انا مش هسيبك تلعبي تاني في الغابه. عايزه تلعبي العبي هنا في البيت، وهاتي كمان اصحابك والعبي في البيت، لكن ما تقعديش تلعبي في الغابه لوحدك والحاجات الشريره دي يا بنتي. لولا عمك ابو سيمبا هو اللي انقذنا، من غيره مش عارفه كنا هنعمل ايه. ربنا يخلي لنا عم ابو سيمبا، دايما كده بينقذنا وبيساعدنا. كتر خيره يا بنتي، عايزين نبعت له بقى هديه. انا فرحان جدا جدا يا بابا، انت طلعت شجاع جدا وكل الحيوانات مبسوطة وعمالة بتقولي ان باباك طلع شجاع علشان قدر على الاتنين دول، خطر جدا. الحمد لله يا حبيبي، انا كنت عاوز ابقى قوي في الخير